ياسين. معليش تعطيني يعني بوعصيد. معليش. بوعصيد. c'est pas مع المحرم. في فرص اليوم، يعني ان شاء الله يعني في اعوام يعني في فرص اخرى ان شاء الله. قديش خطره انت تشاركي يعني؟ علوني خير الدين. كم خطره؟ 8. بن خليفه. 8. ان شاء الله تخرجي اليوم ان شاء الله، شوية صبر برك. معاوي عبد الرحمن. اليوم. ياسين. معليش تعطيني يعني بوعصيد. معليش. بوعصيد. c'est pas مع المحرم. في فرص اليوم، يعني ان شاء الله يعني في اعوام يعني في فرص اخرى ان شاء الله. قديش خطره انت تشاركي يعني؟ علوني خير الدين. كم خطره؟ 8. بن خليفه. 8. ان شاء الله تخرجي اليوم ان شاء الله، شوية صبر برك. معاوي عبد الرحمن.